produit تاع سوناكوم بلا ما نديروا publicité يجيو يشريوه. الاخرين يديروا publicité ما يخرجوش من التلفزيون، والله ما على بالهم به. دوك انا نحط ال 420 منا ونحط الطويوطا منا وندير ال 420 تاعي نديرو غالي غالي ما كاش، وطويوطا نديرو بثمن رخيص. والله غير يروح لل 420 parce que la dureté تاعو على بالو واش يسوى، فهمت؟ دوكا نوجه هذا الكلام هذا للرأي الاخر، وزير الاسبق رئيس الحكومة اويحيى. جيت انت 2003 مور الزلزال، جيت الفوقه، جيت la carrosserie، حكمتك انا. واش قلت لك؟ قلت لك هادي y'en a marre يا سيد الوزير، سوناكوم هادي كل ما نجو راح تغلق، كل ما نرقدوا راح تغلق، كل ما نوضوا راح تغلق. واش واجبتني نتايا؟ قلت لي ال symbole يغلق. يا ال symbole راك غلقتو انت، والله غير غلقتو انت، فهمت؟ والله غير غلقتو انت وبربي ان شاء الله. ونجي ونجيو دوكا الاخر les CDD هادوما، CDD هادو والله غير والله بكم ولا بلا بكم والله غير يتكونفيرماو، والله غير يتكونفيرماو. وزيد نروح، استنى، ونزيدو نروح ودوكا le point اللي راهو territoire national، la retraite anticipée. كاين les jeunes هادوما هاو في عمرو 18 ans، هاد les jeunes من اللي ما تكونفيرماش هاو في عمرو 18 ans، نهار يولي 50 ans يولي عنده c'est 32 ans، تخليه يكمل 60 سنه، ما يروحش يعيش مع اهله، ما يروحش يعبد ربي، فهمت؟ ما خليوني يا ما يروحش يعبد ربي، فهمت؟ واش نخرجوا من الصندوق بالصندوق من هنايا؟ انت راك تزهى يا député، انت راك تزهى. انت دير un mandat واحد، دير un mandat واحد، تخرج ب la retraite تاع 100%، تعمل ماشي تاع مسكين الخدام الساب تاع 30 مليون. من les impôts. تاع 30 مليون. وزيد نهضر دوك نوجه كلامي لواسمو واش يسميوه CNR. CNR انتم الناس تبكي في التلفزيون باش تداوي ولادها، واش راكم ديروا انتم؟ الدراهم هذوك واش ديروا بهم؟ les vignettes كاع ولاو حموره كاع irremboursables. واش راكم ديروا؟ وين راهم دراهمنا؟ فهمت؟ واخر كلام، ان شاء الله كلامي يلحق للفوق. وسيدي سعيد، سيدي سعيد، سيدي سعيد. تعرفني ونعرفك، والله ما تمثلنا، تمثل غير نفسك. على سعيد سعيد. تعرف، شوف. سيدهم السعيد. سيدهم السعيد، سيدي السعيد، تعرفني ونعرفك، والله ما تمثلنا parce que ما راكش في المستوى، راك مع النظام. والسلام عليكم.